السلام عليكم الأخوان، بونجور à tous. مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صارت العادة باش تشوفو الكينتي ديال غدا، جو ديال 28 10 2021. غيكون مع الوحدة قلق سمايم التوقيت المغربي 2800 مترو. دونك في تيران اللي هو لونشون كورد ادروا. دونك كينتي ديالنا هو هذا ديال غدا. قبل ما ندوزو لديال غدا ندويو على ديال اليوم. دونك بالنسبه لديال اليوم يلا عندنا ثلاثة كما لعبناهم هنايا 13، وعندنا هاد الربعة مشى بلاكا صفرا. دونك في اتونسيون سوتا هو يتلعب. دونك بالنسبة لينا حنا لعبنا بهاد 3 13 وزدنا معاهم 10 و 11 ودرنا اكس، دخلنا حتى 12 لان خرج عندنا يتلعب الصباح. ما لعبناش بزاف في هاد لاكورس، يعني ميم با واحد 60 درهم 5 د العواده ورا الاكس. حنا ديما كنشوفوا الكورسه هكا غتجي فافوري ما غتخلصش، ما كنغامروش فيها. دونك كنغامرو في البلا وفي التنقاز هما اللي كنلعبوا فيهم طويل، والكروسه ديما كنلعبوا على الخلاص. الا بانت لينا الكورسه تقدر تجي كحله عاد نقدروا نلعبوا فيها طويل. دونك وإلا خسرنا نخسروا فيها 60 درهم 72 كاع الا لعبنا. هادشي اللي كاين بالنسبه للعب ديال اليوم. شوفوا الكينتي ديال غدا اللي جايبينو في البلا تيران لونشون وعندنا به الغرض. دونك موسيو نينو، دونك لونترينور شابي هاد لو نيميرو 1. لو درايفر سي ستيفان باسكي. كتبقى عنده في لاميزيك ديالو 5 دوزيام 7 6 في لاميزيك نتاعو. دونك خاسر مع الخمسة داير عليه تروازيام، وكان غادي بنيت بالميم بوا 62 كيلو. كيبقى غدا يتلعب وغادي نلعبو هنا كاوتسايدر. Et on continue avec le numéro 2, c'est Bartin, l'entraîneur Roatel, le jockey Paisley. Donc 177 يوم مجرة. تبقى عنده لا كوردر 1 مال دو 4 ans 4ème 6ème 3ème premier 2ème 3ème. دونك بالنسبة ليا هاد كيبقى رونطري غدا غادي نقتلو هنا. Et on continue avec le numéro 3, c'est Shamsabad, l'entraîneur Prodom, le jockey c'est Barzalona. كتبقى عنده 7ème 8ème 10ème 3ème في لا ميزيك نتاعو و لا. دونك لا كوردر 11 كيبقى خاسر مع 8 4 ورابح 16. بالنسبة ليا غدا سي مور. Et on continue avec le numéro 4. دونك من بعد ما قتلنا رقم 3 ندوزو نشوفو الكات. سي غالدان لونترينور واتيل، لو جوكي تيو باشيلو، لا كوردر 6 58 كيلوغرام اونس نتاع الثقل. دونك 6ème 3ème برومي اي 2ème 5ème في لا ميزيك نتاعو. بور موا كيبقى خاسر مع الويت و غالب الكات. اوتوماتيكمون غادي نلعبو ليكم غدا هنا كاوتسايدر. Et on continue avec le numéro 5, c'est Porte de Ville, l'entraîneur Foredze, le jockey c'est Hardwin, la corde 5, premier 5ème 13ème 6ème في la musique نتاعو. Donc pour moi هاد 5 كيبقى غالب 9 10 et 1 و غادي ناخدو لكم غدا كتوكار. Et on continue avec le numéro 6, c'est Prince Belge, l'entraîneur Rossi, le jockey Christophe Soumio, la corde 16, l'extérieur, 3ème 6ème 5ème. كنعرفو بأن التيران ديال كريستوف سوميو لونشون كيصراو مالغري لا كوردر 16. بالنسبة لي 6 كيبقى غالب 8 10. هنايا غادي نلعبو ليكم كفافوري. دونك واخا لاكورد شويه خايبه يقدر يدير 5 ولا 4. Et on continue avec le numéro 7, c'est Vitesse de Motivation, l'entraîneur Fracasse, le jockey Guettar, premier 3ème 5ème premier out كيبقى en forme en garde de saison corde 4. دونك بالنسبه ليا هاد 7 كيبقى غالب 10
بيساوا غدا راه يتلعب. 7 غادي نلعبو غدا هنا كفافوري. بعد ما خدينا هاد رقم 7 كفافوري on continue avec le numéro 8 c'est Soho. L'entraîneur c'est Steinberg Mel. Le jockey c'est Christian Demero. L'accord 2 on garde 5 ans. Quatrième, deuxième, premier. دونك بالنسبة ليا كيبقى خاسر مع 6 اللي خديناه كفافوري. هو غدا انا وغالب 10 و4 و3. دونك غادي ناخدو هنا كاوتسايدر. دونك من بعد ما خدينا الويت كاوتسايدر on continue avec le numéro 9 c'est Nonanser. L'entraîneur c'est Begin. Le jockey Veillon Mel. 10e, 4e, premier, 6e, 4e. Donc pour moi 9 qui peut خاسر مع 5 automatiquement c'est mort. Et on continue avec le numéro 10 c'est Tom Pitletit. L'entraîneur Montfort. Le jockey Rossel. 2e, 5e, 8e, 3e, 7e et 8e. تبقى عنده لا كوردر 7 كيبقى خاسر مع 5 7 6 8. هكاك ما غاديش نقتلو في خطرة. غنحل واحد خانات اتونسيون وغادي نلعب هاد 10 لان جايباه لالين. Et on continue avec le numéro 11 c'est Bonk Res Note. Le jockey c'est Plaisant. L'entraîneur Plaisant. Le jockey c'est Ayon Mel. Donc 142 jours مجرة 142 يوم قريبة ل5 شهور. عنده 16e 3e 6e et 16e في لا ميزيك نتاعو. بور مو هاد 11 كيبقى براني وعلى حساب لا رونطري ديالو غادي نقتلو رونطري. Et on continue avec le numéro 12, c'est Akio. Donc l'entraîneur Boutin. Le jockey Galomel. La corde 14, on garde 4 ans باقي صغير فلاج. 4e, premier, 7e, 4e et 2e. Donc هاد Akio حيح هاد ليامات شوية في الكينتيات. بالنسبة ليا غدا مالغري خاسر مع 16 غادي نلعبو هنا كطوكار. Et on continue avec le numéro 13, Horizon Bleu. L'entraîneur Smerzek. Le jockey c'est Mendizabal. 13 l'accord 13 مال دو 3 ans باقي صغير هنا 3 سنينات. Donc les 3 ans premier, 4e, 2e, 4e, 8e, 9e, 11e et 4e. دونك 13 كيبقى براني. نشوفو واش داير لونشون ولا ما دايرهاش. هنا كلير فونتان دي بارتون 8 بارتون في الكومبين. كلير فونتان 15 بارتون. دونك ديجا داير اون ديكاب مي ديال لي 3 كوردا دروا فحال لا كورد ديال غدا. وهنا 11e 13e. دونك 13 هذا 2900. غدا عندنا 2800. بوركوا با يكون هو لي مزيان فهاد لي 3 وغادي ناخد لكم هاد 13 كطوكار. عاود الثامن هنايا كطوكار. تا لا كورس واخا هكاك راه صعيبه مدوخينه شويه بهاد لي 3 مازال خصها القرايه ديال الليل. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 14 سي تيمبيت de sable. L'entraîneur Smaga. Le jockey Chemno. 9e, premier, 9e et 3e. Donc ça هو كيبقى براني. غندخل نشوف المزايا والخصائص نتاعو. لازم تحترم كل عود من هادو لي برانيين على حساب لونطرينور كنحترمو ليه هو سماكا. دونك هنايا اونديكاب 2400 دار فيه 9e في كلير فونتان. هنا 9 بارتون اريكلامي. بالنسبه ليا صراحه سنة 14 الاداء ديالو غير مقنع. سي مور. Et on continue avec le numéro 15. C'est la Chomplay.
لا تيمبلي. دونك لونترينور ديل زونجلز سي سميات شويه كيجيو في شكل مخربقين. دونك لو جوكي سي شوت ميل بريمي تروازيام تريزيام دوزيام تروازيام لاكور 10 فيميلا دو 3 كنظن لا 13 هو اللي مزيان فات لي 3 مع الراجل دي فيميل بريمي تروازيام تريزيام دوزيام. ندخلو نشوفو المزايا والخصائص نتاعها. ديبارتون في 3000 في انجير 5 كلو ديبارتون 16 بارتون ما دار فيها والو في 2500 في دو فيل او ما دارت فيها والو لانها فيميل. هنا 3000 8 بارتون 11 بارتون 9 بارتون. بور موا اوتوماتيكمون هاد الكنز سي مور. Et on continue terminer هاد الكينتي ديالنا avec le numéro 16 ارغيرون. دونك هاد لونغر كيبقى مزيان فهاد الخيول ديال لي 5 لونترينور فيرميلن 6 2 5 9 13 6 5 لو درايفر سي لو متر ناقصين ليه في البوا بزاف وعنده لاكوردر 9. دونك كيبقى خاسر مع 3 وغالب الدوز. نشوفو هنا فلونشون داير 6 11 بارتون 2100 متر. هنا غالب الاكيو بحق في 2400 غدار 2800 2100 غالبو شمساباد. غادي ناخدو لكم كا اتونسيون على حساب خفيف في البوا. هنا 16 تخسر عليه 12 درهم ديالو تقتلو. دونك هكا الاخوان نكونو سالينا الكينتي ديالنا وختمناه. 8 نويمرات من فافوري اوتسايدر توكار وزويجات في اتونسيون 7 6 كفافوري 4 1 8 ك اوتسايدر كتوكار 5 12 13 وفي اتونسيون 10 16. وبقى لي نقول لكم كان معكم جروب اون لي كين تي في. ما تنساوش لي لايك الفيديو نتاعنا بارطاجيو مع اصحابكم. بون شانس ا توس ا توت اي ميرسي. الله يعاونكم الاخوان.